في قصة أسطورية يقال أصلها من اليابان. في أحد المعابد القديمة للفنون القتالية جاسوس دخل بينهم بهدف إضعاف قوتهم. نشر إشاعة عن مطرقة بتخلي السيوف أقوى من العادي، والمطرقة موجودة فوق أعلى جبل بتظهر بعد الخسوف القادم، بيستمر 3 أيام. بدأت القصة تنتشر في أرجاء المعبد من التلاميذ وصولاً للمعلمين، ومع التناقل كبرت القصة لتصير المطرقة تصنع سيوف تقضي على العدو بضربة واحدة. المدرسة صارت تطمح تاخذ المطرقة عشان تقوي حالها أمام المدارس الأخرى، ومع كل يوم وكل شهر وسنة كانت تكبر أسطورة المطرقة أكثر وأكثر، وتكبر طموحهم بصنع جيش من المحاربين الغير قابلين للهزيمة. إجا اليوم الموعود وتحركوا نحو الكهف، وأخذ منهم شهرين لوصول قمة الجبل. وصلوا الكهف ووجدوا المطرقة بالضبط زي ما وصف لهم. مباشرة بدأوا بصنع أول سيف، وأخيراً جاء يوم الاختبار، اليوم اللي لطالما استناه مؤسسين المدرسة من قرون، تكون مدرستهم أفضل مدرسة، وإعطوا السيف لأقوى المقاتلين يختبره. ماذا؟ إيش؟ صار سيف عادي؟ طيب المطرقة الأسطورية والقصص اللي سمعناها وكل هذا الانتظار كله راح؟ المدرسة بمن فيها من طلاب ومعلمين انكبوا على وجوههم بأكبر صفعة إحباط ويأس، تتخللها أعمق وأكبر حلم حظوا به. الإشي اللي لطالما انتظرناه ما طلع حقيقة، وكرد اعتبار على غبائهم وانخداعهم قرروا يمحوا أي أثر لهم ويوقفوا تكاثر العشيرة وينقرضوا بعد فترة من الزمن. أوكي، تعمقنا كتير في القصة. شكله الوغد نال منهم بسلاح بسيط، نال منهم بطريقة اسمها آنذاك مينكان زيتسوا، أو زي ما بنحكي عنها اليوم القصص الشعبية. يمكن ما كان المعلمين مصدقين بشكل كامل وجود المطرقة، بس واقعهم الصعب والمسؤولية اللي عليهم خلتهم يتعلقوا بهذه الأسطورة. هذا إشي برجع لفطرة الإنسان اللي بتخليه يحب القصص الشعبية عشان اللي فيها من خيال وأساطير، إشي بحسسه أنه هو لسه إنسان طبيعي في هذا العالم الغريب. بس إيش هي القصص الشعبية؟ القصص الشعبية لها أوصاف وتعريفات كتير ممكن نحكي عنها. هي ذاكرة الشعوب، أو هي جزء من التاريخ الضائع من كتب التاريخ، بس بجميع أوصافها ممكن تتلخص بأنها قصة خيالية أو قصة حقيقية مبهرة شوية، أو ممكن كتير بتكون عن إنسان، حيوان، أو جن، أو وحوش ما بنعرف عنها كمان. وبالعادة القصص الشعبية ما بنعرف لها مؤلف، بضلها تتناقل من شخص لشخص لشخص، وكل واحد بغير فيها زي ما بتناسبه، بالضبط زي ما أنا عملت في قصة البداية. ويا مكتب قصصنا الشعبية في التراث الفلسطيني، وبسبب الواقع اللي عنا زي أصحابنا في المعبد، مع كل الصعوبات اللي في حياتنا كانت القصص الغريبة طريقة عشان نحس أنه إحنا لسه ناس طبيعيين. وممكن كمان كانت رواية القصص إثبات وجود إلنا. القصص كان لها أهداف كتير، فممكن تستخدم في التوعية والتثقيف، خصوصاً أنها بتعلق في المخ أكثر من دش البرم والنظريات. وكمان مرات لما يكون في ظاهرة محدش عارف إيش سببها، بتبدأ تطلع القصص لتشرح هذه الظاهرة مع شوية أكشن، زي قصة حجر ال7 خوات. عنا حجر كبير وضخم، وكان في عنه قصة أنه إذا في 7 خوات مروا من تحته راح يقع عليهم، حتى لو ما حدش عمره شاف هذا الحجر واقع. بس كانت هذه القصة موجودة لتبرر ضخامة هذا الحجر. وكانت القصص الشعبية واحدة من أدوات التسلية القليلة في قديم الزمان، خصوصاً وأنه في عالم الحكايات أي شيء فيه خيال ممكن. فبتلاقي بجلسات النساء بتبدأ تنحكي القصص الخيالية، وقصة البنت المسكينة مع حماتها الشريرة. وفي عادات الرجال بتبدأ تسمع القصص اللي فيها شغل سيوف وطيخ وطاخ، زي أبو زيد الهلالي والزير سالم والظاهر بيبرس. حييك يا ملك الظاهر بيبرس. شو هالملك هاد؟ يخبرني الله اللي خلقه. يا سيدي رجال من ظهر رجال، مو مثل عنترة منو هذا عنترة لك؟ بس غير عن التسلية كان في هدف خفي للقصص الشعبية، كانت أسلوب للتشجيع على فكرة القتال ومحاربة الاستعمار وحلم الاستقلال. وقصص الثوار الفلسطينيين كانت إلنا أكبر مثال، زي قصة أبو جلدة وصاحبه العراميط اللي كانوا مطاردين من القوات البريطانية، فقرروا يعملوا عصابة ويحاربوا فيها المستعمر. وصارت نحكي عنهم القصص باللي صار واللي ما صار، لدرجة السكان صاروا يحكوا الملك أبو جلدة إجا، الملك أبو جلدة راح. البريطان ما عجبهم الوضع، وصاروا ينشروا قصص كيف أنه أبو جلدة واللي معاه قطاع طرق أشرار همهم بس جبتهم، وكل هذا ليشوه سمعته عند الناس. ولكن ما وقعنا بالفخ. بس كيف كانت بداية القصص الشعبية؟ هذا وبيحكي لك على ذمة الراوي أنه القصص الشعبية كانت بدايتها من رواة في الطبقات المثقفة. هالطبقات ما اهتمت في القصص الشعبية وتركتها، ولكن العامة انتبهوا لها القصص واحتفظوا فيها بعد ما ادوها طبعهم الشعبي. ولكن الأصل أبعد من هيك كمان. بحكي لك أنه أصل الحكايات من بلاد الهند، وكانت بالأساس قصص بوذية تحكي أغراض تعليمية، وبعدها وصلت العرب اللي نشروها لباقي العالم. وهذا اللي بيفسر كتير تشابهات
في القصص الفلسطينية والقصص الغربية، زي التفاح اللي في قصة بياض الثلج اللي في زيها في قصة نص نصيص عنا، وفي أمثال كتير كمان. وشغلة مميزة في الحكايات أنها ما بترتبط في مكان، فبتصل آخر الدنيا لبلاد الواقواق وجبل القاف وبلاد الطرنجة وخرفكان. خليني أحكي لكم قصة من تراثنا الفلسطيني. كان يا مكان يا مستمعين الكلام في قديم الزمان قصة بتحكي عن شاب اسمه علي. علي كان هو واصحابه ماشيين في الطريق، مروا على بير ابو خشبه، بير ابو خشبه اللي بدب الرعب في قلوب المارين. ليش؟ عشان في اسطوره بتحكي انه في غول ساكن جوا البير. علي قاعد يتجادل هو واصحابه ان هذه كلها اساطير وفيش اشي في البير. واحد حكى له طب اذا زي هيك انزل تحت وفرجينا انه فيش اشي، بالنهار ببينوش الشجعان، تعال وتشطر لي بالليل وفرجينا انه فيش اشي في البير. وافق علي وحكى لهم انتوا بتروحوا على الدار وانا في المساء هاخذ المطرقه والوتد بخبطهم في قاع البير، وبكره بتيجوا تشوفوا ايش اللي صار. وهيك تم الاتفاق. اجى الليل وراح الاصحاب، وعلي مسك بالوتد ونزل شويه شويه على البير وهو قاعد يتمتم بلعنات على الفانوس اللي نسيه. كانت الظلمه شديده وصدى الصوت مالي المكان. علي فكر انه شاف اشي بيتحرك قدامه، فقرر ينزل على السريع يدق الوتد ويطير. ولما عمل كده الا ويحس ايد مسكت في الجمباز، والجمباز هو البنطلون بالمناسبه، والاشي شد علي نحو الارض. ما كانش علي عارف ايش اللي بيصير ولا متاكد هو ايش شاف، فقد الوعي ونام. في صبح اليوم الثاني اجى الاصحاب ليشوف الوتد ويضحكوا بشجاعه علي، فنزلوا مع بعض في البير. شافوا علي مرمي على الارض، التفوا حواليه عشان يحملوه، الا ايش يشدهم كلهم على الارض. اصحاب علي خافوا وصاروا يصرخوا الغول الغول، فتركوا صاحبهم على الارض وطلعوا يجروا للدرج. بس واحد منهم اطلع وراه عشان يعرف هو من ايش بيجري، فانتبه ان الوتد مدقوق في الارض بس مثبت بجمباز علي. هذا اللي خلاهم يحسوا انه في اشي بشدهم للارض، وهذا اللي خلى علي يموت من الخوف ويقع وجهه على الارض. رغم قلة اهتمام الناس اليوم بالقصص الشعبية، إلا أنه في مؤلفين لليوم مهتمين يجمعوا هذه القصص، زي نمر سرحان وشريف كنانة اللي عمل كتاب موسوعة الحكايات الفلسطينية. الإنسان بالأصل يولد حكاء، حياته اللي بتذكرها هي مجموعة من القصص اللي علقت في راسه. وزي ما حكى سليمان ناطور الكاتب الحكواتي الفلسطيني، ستأكلنا الضباع إذا فقدنا الذاكرة. في عالم من أصوات